من اللي علمك تتعاطى؟ ومنو علمك بعدين قال لك خلاك تعال اشتغل بالتجارة او انقل او ودي وجيب؟ انا تعاطيت ل 21. زين. تعلمتها. من علمك؟ ولد صديقي. شلون علمك؟ كنت مضروب انا، مصاب وما اقدر امشي. اي، ف هواي تألم كنت، فقال لي خذ هذا تقدر تمشي يعني ترتاح به. انت قبل اخذته؟ بدون تفكير؟ اخذته لان كان الالم كلش ياذيني يعني. إي بس اكو صيدلية؟ ماكو علاج ما جربته. ها؟ ماكو علاج ما جربته. لعد الدكتور شنو شغله؟ يعني ماكو علاج، ماكو مستشفى ما رحت لها أنا. وياك انت يعني رحت للدكتور وقلت له دكتور انا عندي الم. اي، كان قام يعني العلاج هالقد ما استمريت عليه قام يشتغل بجسمي. يبدله؟ ماكو اقوى علاج، يعني اقوى من بعد ماكو، هو المسكن الام. يعني طبعا الكريستال؟ تعاطيته ما اعرف شنو، ما اعرف يعني هذا ادمان وهي السوالف. زين. يعني عبالي حاله حال الشرب. هو غير كريستال، هو شنو حاله حال الشرب؟ اي، فتعاطيته وانسجنت. بال 21 لزمت، سجنت سنة و5 ملايين. ايش قد؟ حكم سنة و5 ملايين. طلعت وراها. طلعت. زين. ما طلعت. ها؟ ما طلعت، كان عندي دعوه اللوخ وبقيت 10 اشهر موقوف عليها. طلعت دعوه براءة. شنو هي الدعوة الثانية؟ هم مخدرات. يعني انت بس مو هنا. دعوه واحدة، دعوه الثانية ما صار لك درس. بالتجارة ولزموا عندك 3 كيلوات، يلا صار لك درس؟ مو ما طلعت من السجن اصلا. ها. من سجن السجن. حلو، يعني ما شاء الله. من سجن السجن. اي. كان عليه دعوه فنادوا بيه مطلوب. زين. بالشمال. زين. فرحت بقيت 10 اشهر موقوف، طلعت براءه. طلعت وراها. اي طلعت. ما عندك شيء. اي. وبالبي ام؟ طلعت بقيت فترة مبطل، يعني ما عندي بس سوالف اصلي. حلو، ومن الصلاة قمت صرت بالتجارة بعدين طولنا بهذا الموضوع. رجعت تعاطي، اتعاطى. زين. لحد ما ولد خابرني. انا اعرف هواي عالم يعني من ناحية السجن، لان هواي سجون افتريت. زين، اي مو خبير. الطب تعاطي طلع تاجر. تعرفت على هواي تجار يعني. فخابرني ولد قال لي جيب فلان شغله وجبت له اياها.